ما تيجي نعمل البطاطا بطريقة حلوة وسهلة جدا وطعمها بقى حلو قوي، غير كل الطرق العادية وكمان بأبسط المكونات. هنجيب أول حاجة دلوقتي نص كيلو من البطاطا. البطاطا دي أنا غسلتها وقشرتها وحطيتها كده على النار، سلقتها في 3 كوبايات من المية. وبعد ما اتسلقت أنا سبت كده حوالي كوباية من المية علشان تضرب معايا في الخلاط كويس جدا. ضربت البطاطا في الخلاط بعد ما سلقتها، أخدت معايا حوالي ربع ساعة على النار. ضربتها كويس في الخلاط وبعد كده حطيتها في حله. هجيب بقى باكت من الكريم كراميل. اخدت الباكت اللي هو بيبقى فيه الكراميل وحطيته جوه القالب او الصينيه او قوالب صغيره زي ما انتوا عايزين، وفردته بقى كده. وبعدين اخدت البطاطا اللي ضربتها في الخلاط، حطيت عليها لتر من الحليب وكان عندي كامل الدسم، وعليهم باكت الكريم كراميل واربع معالق من السكر، والسكر كان مظبوط جدا. احط كمان معلقتين من النشا وكل ده على البارد، وقلبت كده بالمضرب اليدوي. وهرفع الحله دي على النار، على نار متوسطه مع التقليب، ما سيبهاش واروح في اي حته. هفضل اقلب لحد ما الخليط يسخن عندي جدا ويبدا يظهر فقاعات عندي. حطيت كمان نقطتين كده من الفانيليا. اول ما ظهرت فقاعات عندي صبيت البطاطا بتاعتي في القالب اللي كان مدهون، اللي انا كنت حاطه فيه الكراميل، ووزعته كويس جدا وسبته بقى يبرد خالص ودخلته التلاجة لمدة 4 ساعات. وبعدين هنقلبه بقى ونشوف شكله. شكل البطاطا حلو جدا جدا، يفتح النفس بجد. كمان بتتقطع معاكوا كده، شكلها في التقديم حلو وكمان طعمها حلو جدا. استخدموا اي نوع من الكريم كراميل هينفع معانا. والبطاطا الوزن بتاعها نص كيلو من البطاطا، يعني حوالي 3 حبات من البطاطا او 3 وحدات، يعني حجمهم متوسط. بصوا بقى شكلها حلو قوي. لما بتبرد معانا بقى في الجو الحر ده، بتبقى بجد حاجة طعمها حلو ويفتح النفس بجد. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم.